بصوا يا جماعة بقى، أنا كنت قاعدة زهقانة والعيال كانوا قاعدين بيذاكروا، وحنين قالت لي يا ماما ما تيجي نعمل أكلة شعبية كده. قلت لها يلا، وقلت لها قومي هاتيلي بطاطس، وقمت عملت زي ما انتم شايفين بطاطس محمرة، وعملت شيبسي وخيار، وعملت جبنة قديمة وبتنجان مقلي وكوسة وبطاطس مهروسة ببيض، وعملت كشك بيض. اقسم بالله كانت اكلة تحفة وجميلة، وكانت سريعة وكانت خفيفة على قلوبنا. قضينا طول النهار في الاكلة ديت، وحسينا ان احنا مش قادرين نشرب بقه مية. فحرفيا الاكلة دي بجد احلى اكلة تاكل، وفي نفس الوقت سريعة، وفي نفس الوقت خفيفة جدا وتحفة. والله العظيم جميلة لما تنوعي لعيالك كده. هي كانت ناقصها فول وطعمية والله، بس احنا عشان كل يوم بنفطر فول وطعمية فزهقنا. يلا بينا نخش على الفيديو ونكمل مع بعض للآخر ونشوف احنا عملنا ايه. ويلا بينا على تفاصيل الفيديو. حبايبي عاملين ايه؟ تعالوا شوفوا. قاعده انا وحنين والصبيان كانوا قاعدين بيذاكروا. قلت بالمره اعمل الاكل، وحنين قالت يا ماما انا نفسي اكل بطاطس شيبس. تمام، احمد عمال يرقص ومحمد ومشغلين اغاني ومهيبرين بقى. قلت لها احنا كنا بنذاكر وقالوا ايه يا ماما نريح شويه. قلت لهم خلاص ماشي. وهم قاعدين بيريحوا بقى شغلوا اغاني وايه وقالوا نفصل شويه وكده. انما حنين كانت قاعده هي اللي بتذاكر. هم عايزين قاعدين بقى عمالين يرقصوا. هيقوم محمد دلوقتي يتشقلط قدام يتشقلب. بص احمد بيوريكم هو بيعمل ايه. خدت منه القشره عمال يبوظ لي في البطاطس. والله انا اصلا ما بحبش اعمل بطاطس بقشره. بحب اقشر بايديا بتطلع حلوه كده. وفي نفس الوقت انا بحب اتعامل بالسكين. بص عمال يبعت بوسه لامه. بص بالله دوسي لايك. بس انا عشان مطلعه الصوت فايه، فصوته هو مش طالع. كانوا قاعدين محمد واحمد معايا كده. محمد كان بيرقص هو واحمد. حنين بقى ده اللي هي عماله تزعق لهم مش عايزين يسكتوا. وانا كنت مندمجه مع التليفون. هما لما لقوني بقى اتلهيت في البطاطس والتليفون وكده ايه سابوا المذاكره. اللي هما خلاص بقى احنا هناخد فسحه. قلت بقى اعمل شويه بطاطس محمرين وعملت شيبسي. وقلنا نعمل اكله شعبيه كده. كده انا بعمل الشيبسي ما طلعتش حلوه بالقشاره. حنين قالت لي ماما اعملي لي شويه بالقشره اللي هي في ايديا ديت، وعملتها. ما طلعتش مظبوطه خالص. انما لما جربتها في الكبه هوريها لكم دلوقتي. بصوا بتطلع عامله ازاي. مش حلوه خالص، بس انا قلت ايه على ما اخلص التليفون اقوم بقى اكمل الباقي في مش عاجباني البطاطس. كده بقى هم اختفوا من قدامي، وحنين قعدت هي اللي تكمل المذاكره بتاعتها. وانا قلت بقى ايه اعمل الاكل واخلص. كده بقى طلعت الكبه. شلت السكينه اللي هي بتاعه البصل عشان خاطر اعمل عليها بطاطس شيبسي. هي برضو بتعمل لي البطاطس الشيبسي جميله جدا والله. فانا شلت السكينه عشان خاطر ما تفرمش معايا البطاطس. في مره نسيت وحطيت الشيبسي مع السكينه بتاعه الكبه فرمت كله مره واحده والله. عملت لي سلطه. كده بعمل بطاطس الشيبسي. بس هحط البطاطسايه سليمه زي ما انتم شايفينها كده. لازم تكون معايا الدواسة بتاعتها ديت عشان لما ادوس عليها تنزل معايا الحباية البطاطس سليمة كده. انا عملت لها 3 حبايات، ما كترتش يعني. ان انا ما كترتلهاش عشان كنت عاملة بطاطس صوابع كتير. احنا في اليوم دوت عملنا كمية بطاطس قد كده جبتها وفي نفس الوقت خلصتها. قلنا بقى نقضي ايه اكلة شعبية كده. بس ما جبتش ولا فول ولا طعمية، انا عملت البطاطس وهوريكم دلوقتي الحاجة كلها اللي انا ايه عملتها. كده الكبة اهي شلتها. بس هوريكم الفرق بقى من القشارة والكبة نفسها. دي حتة بطاطس السكينة بتاعت الشيبسي ما جابتهاش. بصوا بقى بتطلعها مدورة ومظبوطة يعني ما
اهي بتبقى جميله قوي. بص دي بقى عملتها ازاي، رقيقه وفي نفس الوقت طويله، مش مظبوطه، مش زي البطاطس بتاعت الكبه. قلت بقى اشطف المواعين كده عشان خاطر ما يبقاش ورايا مواعين كتير، لان بحب اعمل اكل وفي نفس الوقت انضف الحوض قدامي عشان الدنيا تبقى رايقه ونضيفه. ايه رايكم في الفيديو اللي كريم عمله؟ جميل جدا. هو لما عرف ان في معلومات حلوه على النت قال لما افيد حبايبنا على القناه حوض. كريم بقى عجبني بجد لما عمل الفيديو. انا ما كنتش عارفه اشغل اصلا اليوتيوب، وهو الطريقه دي كان عارفها وقال لي ايه اصبر انا هوريكي طريقه حلوه تشغلي بقى التليفون. وبصيت لقيته اصلا بيصور عشان يوريكم الطريقه اللي هو عملها، تحديثات وكده. بصوا بقى الفرق. فرق إيه؟ والله العظيم الكبه طلعت احسن من القشوره. انا اساسا ما بحبش القشوره بتاعت البطاطس دي. الناس اللي بتحب تهنن ايديها دي تشتغلي بالسكينه. مالها السكينه؟ هتقولك لا. انا هتيجي حنين او غرام يا ماما هنعمل بالقشره، اقول لهم لا مالكوش دعوه بالبطاطس انا هعملها. س- السكينه في ايديكي هتظبطي الحاجه هتطلعها كويسه. القشره عشان خاطر هتطلع لك القشره بس، لا لابد بتطلع بطاطس معاك. غرام بتعمل لي باي. دي قوطه بقى، قلت اعمل ايه، اخرط شويه قوطه كده. بس امي جابتها قلت لها عايزاها جامده، اللي جابها جامده على مستويه. فقلت انقي منها كده الجامده، وهو ما خرطتش كتير بقى بصراحه، بس كانت مسكره. انا بعشق القوطه. كريم برضو بيعشق القوطه، بحبها كده، بيقول لك بينقي الحبايه الصغيره وياكلها بتبقى مسكره. بس هو القطه شكلها جميل جدا، يا لو كانت مغريه. تعالوا خدوا واحده، تعالوا خدوا حبايه قوطه. كده خرجت حبيتين القوطه، ما كترتش. وهخرج كمان حبيتين عشان اقلي بقى بتنجان ونعمل كوسه. ما حطيتش ميه عليها، هي باينه كده ان هي عند الحنفيه. كده بقى قلت اقلي البتنجان، كان عندي بتنجالتين في التلاجة. قلت بدل خساره ما يبوظوا ويترموا، لا نستفاد بيهم. كنت عايزه اعمل شويه مسقعه. هما جم بثلاث بتنجالات وكوستين كده كانوا موجودين. كل ما بتقلبي في التلاجة وبتلاقي حاجات بتشجعك ان انت تطلعي اللي موجود وبتعملي الاكل. قولوا لي بقى ايه رايكم في الكشري؟ محدش قال ايه رايه في الكشري. الكشري كان جميل جدا والله العظيم. الكارثه اللي انا عملتها، حمرت الشطه في الزيت جامد وسبتها اسودت زي ما انتوا شفتوها كده في الفيديو. بس اقسم بالله كانت جميله، كانوا احلى شويه كشري اتعملوا. كده كنت بساهر مع العيال عمالين نزعق مع بعض. انا اخر ما زهقت سبتهم وقمت، انا كنت قاعده معاهم اصلا. اتخنقت بالمعنى اصح. حبايبي طبعا اللي بيخشوا يتفرجوا على القناه وبيستخسروا يدوسوا لايك، ليه بقى ما بتدوسليش لايك وتشجعوني؟ انا مش عارفه اروح فين تاني. انا بمسك الكوسه بخرطها كده تخريط خفيف. بصوا بقى كده الاكل الجميل والشكل تحفه. كده البطاطس محمره، وعملت بطاطس مهروسه ببيض، وخرطت خيار، وادي الشيبسي ما قلتش الشيبسي كله، والبتنجان، وعملت كشك بيض، وعملت جبنه قديمه وكوسه. ايه رايكم بقى في الفيديو؟ والله اكله خفيفه جدا وسريعه. ويعني ايه بصراحه، بدل ما كل شويه تحتاري في الاكل، جربي واعملي الاكله دي هتعجبك جدا. ولو اول مره تشوفي القناه بتاعتنا، خش اشترك في القناه ويفعل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. تعالوا بقى اوريكم المفاجاه ديت. كنت عامله الاكل ده وحماتي كانت في العرب وجايبه عيش بيتي حلو كده، وقلنا بقى نحط العيش مع الاكله الشعبيه دي. فلاحي فلاحي يعني. العيال قالوا البطاطس من قبل ما تخش على نخش ناكلها. بصوا بياكلوا في البطاطس اهو.
كده حطينا الاكل بقى. تعالوا بقى اتفضلوا معانا، ومع الف سلامة، ويا رب يكون الفيديو خفيف على قلوبكم.